السلام عليكم، بخير، صحة، لاباس. جيت نقتسم معكم هذه الفكره، فكرة جديدة حلوه، كتصوب من ثلاثة العناصر. عندك ربعه تفاحات، يمكن تعوضيها بالبنان الا بغيتي. انا درت التفاح، عندي التفاح كثير بيخسر ليا، راه هانتوما شوفوا. المهم ربعه تفاحات، ربعه البيضات وكاوكاو، كاوكاو غبرة. تتقبطو تنقيو التفاح، تخلطوهم كلهم على تعطوكم هذا الشكل هذا. انت هو كتديروه في القوالب وكتدخلوه الفرن 180 الحرارة على 20 دقيقة. هانتوما من بعد درتهم في عندي القوالب مخلطين حيت قلال، غندخلهم شحال الفران راه سخون 180 كما قلت سبق، 180 على 180 ديال الحرارة 20 ثانية، ونتلاقاو من بعد. هما راه بداو تيتنفخوا، باقي شي 15 دقيقة. هما ملي خرجوا من الفران هبطوه مع حاجة عادية، الا هبطوها هي هادي بقات غادية وتتهبط حيت ما فيهم لا فرينه ولا والو. انت راه تيتفكوا راسهم من سميتها من الطاوه حيت ما فيهم لا فرينه لا والو، ولكن هي حلوة زعما اللي بيدير بيحافظ على الرشاقه، ما باش ياكل كثرة السكريات وداكشي. ولكن كنتمنى تكون تنال اعجابكم، وكتبوا لي في التعاليق باش نجاوبكم كي من بعد الا تذوقتها، من بعد من ورا المغرب الا تذوقتها غادي نجاوبكم كي جات. يلا السلام عليكم.